شلون اقنعكم يا جماعة انه سعر هاي البيتزا ب 2000 دينار فقط؟ شباب، لا تصدقون باي شيء الا اذا تشوفون بعينكم. شوف يا شباب، كل انواع البيتزا ب 2000 دينار يم يوسف. يوسف حبيبي، شلونك؟ يعني يوسف، يعني حتى العجينة انت تسويها، ما تشتري شيء جاهز؟ حلو. وهاي البيتزا، هاي القوالب البيتزا. نجهزها، دجاج عندي فطور، عندي خضار، عندي. هاي بالبداية نضيف الصلصه مال البيتزا، وهاي الجبنه، بس هاي خلينا الفلفل. هاي اول وحده الفطر. 100 اي زبون، يعني مو انت تصور. حلو، وزيتون، والبيتزا مالتنا صارت جاهزة. البيتزا مالتنا صارت جاهزه. بسم الله. لا، طيبه. وهاي نزلت مال الدجاج. شوف الجبن، شوية كاتشب.